عن يم دورين المزايين لظن تلحق هنسموك الركايب البارحة والعين لا شافت العين تشكي وتشكي من سموم الحبايب يا عقاب لا من صرت ما بين كنتين بين الغرام وبين رد الطلايب يا من يعلم وين عفرة غدت وين ضاعت بها الأفكار بين الحرايب يا عقاب عفرة جرحها صار همان مثل السحاب اللي لف الضرق والرعود رحمك يا اللي تقلب الحال بالحال يلا قبل الأيام معقول يا عفرة والجروح انكون تجرعنا مرار الزمن تغربنا وعينك وطن سنين تمر من عمري وشح الوصال حلمي شاب في عيني وصعب المنال يمر طيف وعيوني تنادي تعال تعال وشوف حالي في غيابك تعال يا عفر الجفا وعهد الوفا تعالي دفا وتبكي وانا وجرح الهوى ما له دوا ما له دوا ظهري وش راسي ظهرك ايه بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بالمبارك للشيخ عقاب الشيخ ناقل بالمبارك عليكم يا هلا الديرة مبارك يا هلا الديرة مبارك بالمبارك بالمبارك الحين يا ولدي يا بدر ودي أعلمك شلون ترمي السهم يلا خلنا شوف ايوه لا لا بنص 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 يلا شايف الشجرة هذيك ودي اياك تصيدها لكنها بعيدة ما يهم حاول يلا يلا ماي يلا مرة ثانية يلا مرة ثانية لحالك يلا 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 يلا, يلا. زين زين المرة هذه زينة خذ يا بنات هي بنات هي ها
هذا الحطب اللي طلبت منه. حطه عندك. تريدون شيء ثاني؟ علامها هذه البنية ما تقبل تهرج معي، وكل ما تشوفني تفز. يا زين طولها وعيونها من تحت الثام، لزوم تشوف وجهها يشلهش، وكاد انها شبيهة القمر. القمر يغفى، وجه الزين نوار. اخ امشي الهبوب امشي، انحرق قلبي امشي. اضحك وقلبي من عن الوقت مجروح، والجرح يسكن بين قلبي والاضلاع. راح وتركني منيت الروح والروح، عقب الغضيمة بين الايام تلتاع. تشب بداخل الصدر وتفوح، ريح الألم بين التنفت والأوجاع. يا قلبي يكفي كل نجروح بجروح، يا ما نصحت القلب ما كان مطوع. قول يا فرحة، وإياك إياش تشذبين علي، بالله سود نعيشتك فوق راسك. وأنا ليه هكذب؟ ليه هكذب؟ بنيتك ناقل. تقولين الصحيح يا فرحة؟ صحيح صحيح. علامة قويتش يا خالة. هلا هلا برداد، قويت. هذا الثوب للبنية. البنية محتاجة ثوب، ما بي شي ما جبته إلا. اقعد اقعد. هي وينها؟ أريد أشوفها. شايف؟ جبت لها حلق. تشوفها تشوفها وهي لابسة الحلق. شايفة يمه؟ ثوب السهل شنو جديد؟ يا زينو يمه يا حليل. فرحانة يمه لجل العيل، لكن حزينة لجل السهل. وأنا بعد يومها فرحانة، تدري ليش؟ لأني ما عد أسمع شكوتك، ولأن الشيخ عقاب عاود يبات بالمحرم. الأحزان جمعتنا يومها، جوز رب العالمين وتوالي في قلوبنا عشان نقدر نصبر على أحزاننا. بل مبارك يومها، بل مبارك يا حبيبتي. أصلنا نشيل الحزن من قلبك وتحل مكان السعادة والفرح. يلا يا رب. يمه وين حورية؟ جاي عبالي خبز من عند ذهيبة، شامه ريحتها بخشمي. موجود يمه موجود، لكن حورية هذه جننتني يمه، والحمد لله انك قمتي بالسلامة لجل تريحيني من خرابيطها وسوالفها. قوت يا قمر.
الله ياخذك. شلونك يا حورية؟ يزين الاسم وراعية الاسم بعد. هيا يا بنتي لا تخافي، اريد اهرج معك بس. هيا يا بنتي وش ودك من حورية يا شلاش؟ وش سويت لها لاجل تنهزم هيك؟ انا ما سويت شيء، ما سويت شيء، ما قلت لها قوتش لو هي منهزمة. هذه مو اول مرة تساويها معي، تراها ما تلثم وتنهزم غير من تشوفني وما ادري ليه. اقول يا فهد صدقني القول وانا عارفك ما تكذب. بي شيء بشكلي مو زين لا سمح الله. لا يا سلام، انت حاشم، حاشم ومزيون بعد وتنطس بالعين. ما عليك زود. الا قل لي يا مزيون هلك، انت شفت حورية قبل هيج؟ قال بنية من ديرة الشيخ فريحان وانت تروح وتجي كثير. قل لي هي قسمتها ما هي غريبة علي. اخ لكني عاد ما شفت وجهها لجلحكم. انت ليه تسأل؟ اخ يا شلاش ريان يا اخوي، وكاد انه وده يتزوجها. قلت له ما بي غير الصقر شلاش هو اللي يجيب العلوم الزينة حين يزهم الديرة تفريحها. ود تجيب لي اصلها وفصلها يا اخوي، ما ود العيل يقع. هسه ريان صار بده اياها على دوري. ايه عود الله كريم، من ازهم لهناك اسال عليها. يا الغالي حريرنا نسل والعطر ما عاد للطيب، وحظك يا دواج الفقر ما يصيب ودوم يخيب. هجر سالم اقعدي، وش جابك الان؟ ليه ما انتظرتني على التله؟ شلونك يا فجر؟ الحين صرت بخير، تراني ما صدقت نفسي من شفت الشالة على الغدير، عرفت انك انت وجيتك بساعة. علمني وش علوم العفرة واهلنا وديرتنا؟ وش سويتوا مع عقاب ونواف؟ خلص يا هزاع، ابعدنا عن الدير. اسمعني زين يا دحام، حنا كلمتنا لازم تكون وحدة قدام الشيخ عقاب من يعاود الديرة. ترى اللي سواها اخوه نواف ما ينسكت عليه. اي أيوة والله تقول الصدق، نواف تماده كثير، يتصرف مثل الاعيال، يا خوف يودر الديره واهل الديره بعد. اها اسمعني، بيش غيله اقول لك عليها، ان عاودوا معهم بنتك مزنه الزوم تشرط عليهم انهم يتركوها بحال سبيلها. هزاع اسمعني يا دحام، لا تقول لي ما عندي بنات، عندك بنت واسمها مزنة ولها عليك حق. أنا أخطيت من الأول أني وافقتها أنطيها بنيتي، لكن ما كنت عارف أنها راح توصل لها المواصي. يا دحام الهرج هذا ما منه فايدة الحين، المهم أنت صرف مع نواف قبل لا يودر الديرة وهلها. خلاص أبو فهد ألا تشوف، وأنا معاك على الحلوة والمرة. حط إيدك. يلا عجبتك؟ مليح، بس بصراحة شكلها غير كل البنات اللي عرفتهن بحياتك. هذول العربيات بغلطنش. شو بتفرق يعني؟ كلهن زي بعض. عطشان عطشان يا بعد عيني، ذابحك العطش. خذ يا حبي، عطشان عطشان يا حبي. وش اللي قاعد تسويه يا فهد؟
الشيخ عقاب قال ما حد يلمسه لين يعود للديرة وهو يتصرف معه. أنا وش اللي أسوي؟ هي المات هذه. راح يا فهد، راح، وهذا أنا قاعد معه. زين زين اسقي. عطش. مي مي عطش عطش مي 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 عطش العطش مي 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 العطش مي مي العطش مي مي العطش العطش مي مي العطش. هذه الأرض ملحوسة. العطش العطش. شيخ، لو بده يانا نرحل من هون. سمعت شو قال؟ هاي الأرض ملحوسة معاه حق. شكلك نسيت إننا معربنين على حفلتين. انسى الكلام الفاضي والتخاريف، تعال معي. تعال والجاي معك. شكله صار لازم نرحل من هون. مش عارفة. الله يعطيكوا العافية. ليه انتوا بدكم ترحلون؟ إلا ما نرحل، هذه عاداتنا يا مزنة. عجيب أمركم، وين بتلاقونا خير من هالمكان؟ قومي قومي، انت لسه ما شفتي إشي من الدنيا غير قبر نواف. قومي معي. وين بدك تاخديها؟ قومي انت وياها. يلا قومي. يا حال قوم، ما ودنا حال قوم. استنقي استنقي يا الغالي وندفع شيء. فهد، هذه وين كانت؟ معقولة من حد ما شفناها الصبح وهي بالغدير؟ حورية خير؟ عاجبك القعاد هان؟ ليه ما تعاودين لديرتها؟ لاني مرتاحة بديرة الشيخ عقاب، وما بيعاود لديرتن ما بيها أبوي. لكن إن كنت متضايق من وجودي بديرتكم، احترم نفسك وخليك بعيد عني. وش ودك من حرية يا فهد؟ يا ريان، اريدني أهج من ديرتكم وأعاود لديرة أبوي اللي ذبحوه قطاعين الطريق. حد يقدر طلعش من هالديرة يا حرية، لأنك قاعدة بديرة الشيخ عقاب بحمايته، ما هو بديرة فهد. والما يعجبه هو اللي يهج ويتركه. انت قد هالهرج يا ولد وازود بعد. والله يا ريان الزوم تعرف قدك من قدي هي السقيطة. انا فهد الهزاع يا قصير النظر، وانت الاعمى اللي تلعبه هالحرمة على صوابعها مثل المهبو. اكسر الهرج يا فهد، ولا ما تدري وش اسوي بك. لا يا الواوي، على هونكم يا رجال. يا هونكم يا رجال. وش اللي نسوي؟ ها؟ رجال ديرة الشيخ عقاب يتهاوشون مع بعض؟ هذه وساط الشيخ عقاب ليكو؟ من شايفه يا عمي ما يقدر قيمة أحد؟ من شايفه؟ نسه أن عيال ديرة واحدة، هو ده يوالف الغريب. أنا ديرتي فوق كل شيء يا فهد، لكن أنت اللي ما تحترم خصيات أحد وتدخل بكل شيء. اسمع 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 أنت وياه، اسمع. زود هرج ما ريت بعد. انتوا الاثنين الزوم تحترمون بعض، فهمتوا؟ تامر تامر يا عم. صابهم هبال.
ما ظل عاقل غيري. امس امس انت بديش تضحينا يا اللي ما تستحين، وديش تساوينا سهلة العربان. تخاسي يا ترباية تخاسي. الله سيما ما يصير هيك. وداروا مع بعض، وداروا مع اللي ما تستحي. كافي يما كافي. عاد سواتها الشين اللي تصير. سمعي يا حسن، أنا خدامتك هذه ما بي يحلها بعد اليوم. هذا هي قدامك وتصرفي معها. حورية اللي سويتي ما يصير، هذه فتنة بين العربان. صدقيني يا عمتي أنا ما سويت شيء. هذا اللي اسمه فهد دوم يلاحقني ويعايرني إني بلي أهل وبلي عزوة، وكاد إن مالي مكان في ديرتكم. سمحي لي يا شيخ، أنا بعاود لديرتي أو بدور لي مكان ثاني. لا تقولين هيك، أنت بين هلج وبين ربعك وأنا أحبك وأنت تعرفين. سمعي تروحين لذهيبة وتقولي لها تشعل نارها، نفسي هافة على خبزاتها، وانتي بعد كلي منهن، ما ودي الوحمة تطلع بهذا الوجه الزيت. قومي. وانت ما عرفت تكسر خشمه من قال لك هذه ديرة عقاب ما هي ديرة فهد؟ والله يا ريان طلع لك لسان وقمت تهرج به. والله والله كنت ودي اكسر راسه بعد مير. انا مقاهرني وباط جبدي غير اللي اسمه مريحل، بهدلنا تبطر بينا قدام الجميع. انت ودك تقول يعني مريحل؟ هذا مريحل هو سبب البلاوي كلها، لكن خلوه الحين، خلوه باكر يجي يومه اللي ما يلاقي أحد يرحمه من بين يدي. أقول يا عم مريحل طالت غيبة الشيخ، وأنا بصراحة خاف عليه وخاف على الديرة بعد. ليه ما ترسل رجال وراه؟ الشيخ عقاب أمر الرجال تضل بالديرة تحرسها، ما حد يلحق. بس أخاف يصير بي مكروه لا سمح الله، وانت شايف ما صار له غايب يومين وسووا اللي يسووه. بعدين أنا سمعت أن ديرة الشيخ سلطان صايرة ديرة منيعة وحريمهم يقاتلن مثل رجال وزود بعد. الله يجيب الخير يا شلاش، الله يجيب الخير. وانت بعد لا تغادر الديرة إلا من يعاود الشيخ، حينها تروح تسترجي. ايه بعد اللي صار ما ظل بيها قول يا الغالي. البنية هذه يا ولدي جمالها ما له مثيل، تبارك الخلاق، وطيبة قلبها تزيد حلاها حلا، ضحكتها كنها الربيع يوم يورد تسوجها الفارس. حبيبها ملت حياته سعادة وهنا، كانت حامل وتجيب له عيل مثل البدر، لكن بيوم من غير ميعاد جاه المرض، زال الجمال المخطوط دبلن عيونها، صار المرض جسمه مثل النار بالهشيم. لكن الفارس ما سكت، ما خلاه ديرة ولا عرب. لو جاب حكيمه، حكيم ولا حكيم، لكن ما حد عرف ويش بلاها. وهام الفارس بالبر والصحراء يدور عشبة أجل يدويها، يجيب العشبة هذه يغليها، والعشبة هذه يسقيها، يخلط العشبة هذه مع هذه، لكن القدر سبها سكتت ضحكته، سكتت للأبد. من يومها والفارس صار حكيم يطبب الناس
ويداول الجروح، لكن ربنا عوضه بدري. ليه تبهر بي؟ أقول يا ريان، ليه ما تذبحوني وتأخذوا بثاركم؟ مش قاعد شيخكم ينتظر يذبحني ويخلص. نم قبل ما قط راسك، نم. أمان الله، أمان الله. هلا بسالم. بشر يا سند. يا شيخ، نواف عده بمحبسه وبيه هناك بعد من علمهم انك لاحق وراه. وسهيل ولدي ما شفته. لكن ما هي غريبة إنهم للحين ما ذبحوه؟ كل الأحوال حنا مستعدين لهم. ردان، لازم ناخذ حذرنا مثل ما قالت الشيخة. ترى الشيخ عقاب ما هو بهي. لا تنسى أن المنيع اللي بديرتنا أخوه الوحيد بعد ما ذبح نمر. سمعت انه بركان رجع يعربن على الاعراس. مش قلت لك ما رح يتغير؟ زي ما رحنا زي ما اجينا. انا يا خوفي بس يكون بده ياخذ معنا مزنه على الاعراس. شفتك بتطلع عليها من فوق لتحت؟ مزنه ما رح يقدر لها، مش تبعت هاي الاشياء. بتعرفي انا شو مخوفني؟ سكوته على هربها معنا ووجودها عنا بالبيت. حتى ما سالني عنها ولا اي اشي. هي وينها؟ إذا ما زادت الدنيا جروحي وهمي ما رضى عني روحي. أنا يا دنيتي والهم همي، ودائم ونتي تسكن بروحي. أداري علتي واخفي طعوني، ولا نشكي ولا نقدر نبوحي. ما غير الليل يوم النار شباب، أشوف الحزن بدل له يفوحي. مزنة؟ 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 بعدي يا بنت، بعدي يا بنت، يا بنات زيحوا، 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 زيحوا. وينه الحكيم حسن؟ ما قلت لك لا تعاود لو هو معك؟ يا خالة رمضة،
والله ان رجولي تعبت من الصبح وانا ادور عليه، ما خليت مكان وما حد بالديره كلها شافه. خاله روضه، علام هالغاليه تبكي من الصبح وما تسكت؟ ما ادري وش بلاها، ما ادري، محمومه، جسمها احمر مثل الدم، ما نلاقي الحكيم حسن يكشف عليها. لزوم انه راح البريه يجيب اعشاب مثل عادته. لله يا عمت الشيخه، دورت البريه كلها ما الاثر. مع السلامة. وين رايحة؟ شو اللي صار؟ الولد اللي ببطنها نزل، بعدها صبية بتجيب غيره. أي ولد؟ الحمد لله على سلامتك حبيبتي. خالتي صفية حكت لي إنه أنت بخير، وإن شاء الله مع الأيام ترجع زي أول وأحسن. وش اللي صابني؟ ليه هنزف؟ السلام عليكم. السلام ورحمة الله. سالم، شفت الحكيم حسن؟ لله ما شفته. وش فيه؟ أنا شفته يا عبد، البارحة وأنا مع الحلال كان واقف يم الجرف. بعدين معك، بعدين معك، بتكذب علي، بتقولي لي مسكينة مقطوعة من شجرة وملهاش حدا، وبتطلع جايبت لي مصيبة. لا مش مصيبة واحدة، مصيبتين. المرة شو قصتها هاي؟ شو قصتها؟ ولا بتفرق بأرضك؟ لا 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 يا نوار، طول بالك مش هيك، طول بالك. شاهد بنت عقلي بس رح تحكي لي الموضوع من أوله لآخره، مش هيك يا شاهد؟ احكي احكي، ما تخافيش احكي. هاي مزنة مرت نواف اخو الشيخ عقاب، ما بتحب الجازعة، ما بتطيقه، عشان هيك قربت معانا. بس انا والله ما بعرف انها حامل. ولك بنت اذبحك، بنت اذبحك. اهدى يا نوار، اهدى. شاهد ما لها دخل، الحق على البلوى اللي عندي، بس حسابها عندي. عم الشيخ، الديرة كلها مجتمعة يم بيت الحكيم حسن، والكل مشغول به. مير حرمة نواف ما هي بين الحريم. هم اسمعي سند، سم سوي اللي قلت لك عليه بالحرف الواحد، ما ودي أحد أن يتأذى. سم يا شيخ. وش العلوم؟ يقولون ان الحكيم جرحه غاير، ما ظنيت يقوم منها. ها؟ علامك يا رجل، اسولف معك. عقاب،
هلا بالشيخ عقاب. والله وجيت على رجليك. قم. عفراني لا تنطق، اسمع لسانك. هذا هو مهرك لي الغريب، هذا هو وعدك. غدر وثار وجع يصيب القلب للممات. مهرج عزيز وغالي، لو تطلبين دمي فدى العينات، بروحي افداج يا منية النفس، بروحي افداج. بس ما ودي اسمعك، لو قلبي طاواني ما ودي اشوفك. قلبي ما بدن ما بحت لك سري، أهدت لك عين وجفن وهدت لك عمري، وهدتني موت وكفن حفرت لي قبري. أهدت لك عين وجفن وهدت لك عمري، وهدتني موت وكفن حفرت لي قبري. ضلعي غدا عود الغضا والنار في جوفي،
واحاول انسى ما مضى وتحدني ظروفي عفرة غدت قصة حزن وعقاب يرويها ودموعها يوم ذرفن منه يواسيها اهديت لك عين وجفن واهديت لك عمري واهديت لي موت وكفن حفرت لي قبري اهديت لك عين وجفن واهديت لك عمري واهديت لي موت وكفن حفرت لي قبري